إخوان السلام عليكم ورحمة الله. كما شفتوا في العنوان، الفيديو اليوم غيكون على لوطوماتيزم جدي ألف اللي كيأكسيوني الباب ديال حتى 15 متر كاري. أنا قلت نخلي هذا الفيديو هذا كأرشيف، حيت ما يكون عندنا الكاتالوج إيكري غيولي كاتالوج أوديو فيديو كيكون بلو ديتايي، لأن غالبا كتمشي كيعيطلك شي واحد على شي أونتروتيان، ملي كتمشي عندو كتلقى شي بروغرام نسيتيه نتا ما عندكش الكاتالوج. وانتم كتعرفوا بالغالب الاحيان ملي كنمشيو نفتشوا في اليوتيوب على شي معلومه كتبقى تفتش تما راك تما وصافي. ولهذا قررنا باش نترانسفورميو كاتالوج ايكري اوديو فيديو. فقط عليكم المشاركه والضغط على زر الجرس ليصلك كل جديد ان شاء الله. اذا الاوتوماتيزم جدي الف هو هذا، فيه لاراي وفيه الاوتوماتيزم لو بلافون. غادي نركب لو سيبور دي فيكساسيون دو لاغاي هو الاولاني في الوسط. سيبور فيكساسيون ساهل، ما فيهش شي حاجه اللي هي معقده، لي بولون في الحيط صافي. انا باش كتجيني ساهل السيستم كنركب لاغاي هي الاولانيه حتى كنفيكسيها، كنعدل لي سيبور ديالها، عاد كنفيكسيها الموتور باش ما كتجيني ساهله ما كتجيني ما كيبقاش ثقيل الموتور، ما كيبقاش ثقيل. ها هو الموتور صافي ركبتو، لي فوتوسيل مازال مركبتهمشي، غنعطيه الضوء وغادي ندخلو للموني. باش ندخلو للموني كنتكيو على ديك البوطون ديال الريغلاج، ها هو تما فيه بحال شكل الساروت، كنبقاو بركين واحد 5 سكوند حتى كيعطينا لو نيميرو 1. لو نيميرو 1 هذا سي ان بروغرام، كاين بروغرام 1، كاين بروغرام نيميرو 2، بروغرام نيميرو 3، بروغرام نيميرو 4، بروغرام نيميرو 6 ما كاينشي، بروغرام نيميرو 7، بروغرام نيميرو 8، بروغرام نيميرو 9 بروغرام فيه. غادي نبداو بروغراماسيون بروغرام نيميرو 1 اللي هو الريغلاج ديال الفان دو كورس بلوفيرتور. كنسيليكسيونيوه كنسكيو اوكي، كيبقى كلينيوتي هذاك، وكنبركو على البلوس والموا باش طلع الباب في لوفيرتور. كنبقاو باركين هيدا حتى كطلع لا بورت دي لوفيرتور ديزيري، وكنحبسو كناجوستيو بالموا الا طلعت بزاف. الان كيكلينيوتي، دونك لا بورت طالعه هي طالعه، كنختارو لوفيرتور ديزيري وكنوقفو بحال هدا. كنوقفو ديك الساعه كنكونفيرميو بالبوطون ديال الريغلاج، كنكونفيرميو اون باس بروغرام نيميرو 2 اللي هو الفيرميتور. كنكونفيرميو عليه كيبقى كلينيوتي، وكنهبطو الباب بالبليس والموا في لا فيرميتور. اذا بروغرام نيميرو 1 فان دو كورس لوفيرتور، بروغرام نيميرو 2 فان دو كورس في الفيرميتور. كنشوفو لا فيرميتور ديزيري، كناجوستي حتى كتهول الباب مزيان. ديك الساعه كنحيدو يدينا وكنكونفورميو على البوطون ديال الريغلاج. اون باس او بروغرام نيميرو 3، كونفيرميو كيكلينيوتي. دابا كتعمل لابرونتيساج دو لا فورس. هذا بروغرام نيميرو 3 ابرونتيساج دي فورس في لوفيرتور، باش لابورت كديتيكتي لي بوين اللي هما دور باش كتبقى عاقله عليهم، باش اون فوا كتوصل تما كتزيد الموتور كيزيد في لا بويسونس. كتوقف في البلاصه اللي ريغلينا لي فان دو كورس لوفيرتور. اون فوا كتوقف كتبرك على اوكي، عاود كتبرك اون دوزيام فوا على اوكي باش كتعمل لابرونتيساج اون فيرميتور. دابا كتعمل لابرونتيساج في الفيرميتور. اون فوا كتوصل لا فيرميتور اللي اخترنا، كنبركو عاود على البوطون ديال الريغلاج اللي هو اوكي، كنبركو عليه باش كنكونفيرميو. البروغرام نيميرو 4 هو اجوستمون ديال السونسيبيليتي.
هذيك غالبا كتجي بار ديفو، كتجي 4 بار ديفو، كنخليوها ب 4. بروغرام نيميرو 5 ما كاينش. بروغرام نيميرو 6 اللي هو الارم في لوفيرتور. الا بقات الباب محلوله تقريبا واحد 10 مينوت ولا هذا كتقسم لك ان سينيال. بروغرام نيميرو 7 فيرميتور اوتوماتيك. وبروغرام نيميرو 2 ماتونونس لالارم. والناف غالبا ما كنعملو شي هذاك بروغرام د لوجيك تاكتيفي ولا ديزاكتيفي لاكسبتاسيون ديال لا كوموند ستار اون اوفرتور ولا فيرميتور. هذاك كنخليوه بار ديفو 0. دابا اللي باقي لنا الفيرميتور اوتوماتيك. انا مازال ما درتش لي فوتو سيلول. لا فيرميتور اوتوماتيك خصني ضروري نعمل لي فوتو سيلول ديال بروتيكسيون. نجربوا الباب. دونك لي ريغلاج اللي عملنا كيبانو مزيانين. الموتور كيخدم ب2 فيتيس. دابا نمشي نصاوب لي فوتو سيلول ديال السيكوريتي ونرجعو. هما لي فوتو سيلول ركبتهم. دابا غادي نمشي ناكتيفي لا بيرميتور اوتوماتيك، حيت دابا ما نخافش واخا تعمل لا بيرميتور اوتوماتيك عندي لي فوتو سيلول. نمشي ناكتيفي لا فوتو سيلول بالبروغرام نيميرو 7. نورمالمون كيجي ديزاكتيفي، كيجي فيه 0. الفوتو سيلول هي ركبتها البلوس والموان، والكونتاكت ديالها كيجي في الكونتاكت ديال الفوتو سيلول كيجي في اي ار بلوس والموان، و اي ار عنده ساهل. داكشي ماشي شي حاجه صعيبه. دابا ندخلو للموني، نبقاو باركين واحد 5 سكوند تيجينا بروغرام نيميرو 1 et on passe au programme numéro 7. Programme numéro 7. OK. إلا لاحظتو راه كيجي ديزاكتيفي. 1 30 سكوند، 2 60 سكوند، 3 90 سكوند، 4 120 سكوند. حنا نخليوها غير في 30 سكوند. OK. كنكونفيرميو وكنخرجو كنرجعو للبروغرام 1 وكنبقاو باركين واحد شويه عاد كنخرجو بوغ سورسير دو لا بروغراماسيون. نجربو دابا لا بيرميتور اوتوماتيك. ملي كتبقى واحد 10 سكوند كيعمل دي بيب سونور كما كتسمعوا دابا هنا، وكدير لا بيرميتور اوتوماتيك. البروغرام نيميرو 9 هو ديال لا لوجيك دو كوموند، يعني اكتيفي ولا ديزاكتيفي بوندون لا فاز دوفيرتور ولا دو بيرميسيون، ياكسبتي لك لا كوموند ستار ولا مي اكسبتيهاش. هو كيجي ديزاكتيفي يعني ما خدامش، يعني كي اكسبتي. الا لاحظتوا الفوتو سيل الدور ديالهم هو كي رومبرسيو لو سونس دو موتور كما جربت انايا. باقي لنا البروغراماسيون ديال لي زيميتور تيليكوموند. كنبركو على ديك السامبول اللي مصور فيه تيليكوموند واحد 2 سكوند حتى كيعمل 0، وكنعملو دوبل كليك على البوطون ديال هذيك ديال التيليكوموند، كنعملو دوبل كليك 2 مرات كنكليكيو عليه. صافي هادشي اللي كاين. وشكرا لكل متابعي القناه، والسلام عليكم ورحمه الله. وما تنساوش تخليونا شي تعليق تحفيزي.